Just jump يقول كذا. on the cube أيوه. and do nothing. بس يقول نط ولا تسوي شيء. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map اجنبي لكن مصممه لي. ايه اليوم معي ريان، يعني اهلا وسهلا. هلا هلا والله. اللي مصمم map ابل، شكرا ابل، thank you so much for this map. خذ منه شهرين على كلامه. فيقول you can enter world 1، okay 1 و 2 و 3. يا ساتر. طبعا هنا يكتب map built by ابل، هذا اسم قناته وتويتر وكوده، وهنا يوتيوب حقي، يعني اللي ما اشترك يشترك، فايزر تنبيهات اهم شيء. لا تنسون كود شوب في اس ال، وحسابي في تويتر بعد، هذا هو في سلوم، انستغرام، كل شيء تحت. لا تنسون كود شوب، ومثل ما تشوفون هنا اكتب في سلوم. okay حتى هذا ابل هنا انت مبتسم وذا زعلان ليه؟ واضح اني منتقم منه. okay تعال تعال خلينا نروح. okay world 1 يلا. open. What؟ Okay. ها؟ اوه يدخلك عالم ثاني. Damn. حلو، والله ما حلو، توقعت. حلو، حلو. اصبر. Okay. Okay لا لازم تلف يمين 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 كلها. لا يمين. يلا. يلا. اوه يا صعوبة. والله جبتها. Damn. Nice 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 nice. Check check check. اوه يا ساتر. يمين يمين. يلف يسار ذا دايم. اقول لك شوف، اول واحدة حاول انك تنط على طرفها يمين. طب لو رحت يسار بالعكس. Okay اروح Okay. يسار الاولى عشان امشي. طيب، خلينا نشوف. وراك صار، وراك صار. خرجتني والله، خرجتني. شوف لازم ركض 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 ركض، بعدين ما عليه، روح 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 اركض في كل Okay. لعبة وروح. بعدين سويتها؟ اصبر ما خلصت. شباب. Okay. Okay جبتها. Okay check check وراك check. Zone، وراك zone، وراك zone، وراك zone. بسرعة. Okay أوه. عليك. Okay خلينا نشوف هذه وش هي. اوه اروح على هذه على اليمين بعدين. Easy. لو بعدين. ايش قاعد راسي فوق. سويت. ساتر. Easy easy easy. شلون يا انا أخي سكت؟ شفت تصاميم ال map حلوة يا اخي، مصانع و junk ومدري ايش. Yep yep yep. الو وش ذا؟ بس قاعد في اللي فوق. ثاني مرة راسي قاعد. ليش حظي كذا؟ لا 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 لا. ايوه. اي. Okay. اهلين اهلين. هذه easy. شو الاخبار ريان؟ لا لا لا. شو ام الهياط. Wow. Okay. تجيك one. طيب. Just trigger the trap and run to the wall. اوه. What؟ جرب الفخ يقول وامشي. حلو روح. اللي بعده طيب شلون؟ ما أدري. اتوقع اصقه في جدار عشان يفتح. خلينا نشوف. Okay. لا. إيه، لا، لازم أهوش اصقه كذا. في جدار او اوصل عنده، يعني اهوش وبعدين ينفك اللي بعده. طيب. حلو. طيب. لو اتوقع كذا سيدي سيدي سيده واخر واحد يمين. لا، أهلاً Okay، لك. كذا. Okay. ايوه صح علي يمين. اوه اصلا لا تجي، اصبر بخلص ال level عندي. اوه يا ساتر والله جامدة. لا حرام والله رهيبة ذي. لا موتني. حلوة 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 والله رهيبة. رهيبة مرة. Yup. اوه okay في checkpoint عندي. حلو حلو. طيب. طيب. One block jump على ما تجي. Easy. تكي هنا. الله. والله عليك. يلا هذه one block jump لعبتي. الاولى. ثاني. والله لعبتي. والله يشوف يعني. Okay صح عليك. طيب. هذه باركور ولا ايش؟ زبايل الظاهر. يمكن في مراوح. ها؟ اوه. للبان. تسمع أوه. دقيق دقيق. حلو والله. Okay طيب. اوه الفكرة. اصبر. Nice. اول مرة اشوف حلو. واحد يسويها زي كذا. وش هذه؟ حلو. ايوه. حلو حلو. ايوه. Okay. أيوة. بنزلك. لا لازم توزن. اصبر. السلام عليكم. اصبر. What؟ وين اروح؟ اتوقع انط وقتها. شوف في فتحة. معليش. فتحة. اوه فتحة فوق. بزحف لك روح. لا. يا وش طفتك؟ انا طيحتك. مو مش طيحتني. بقزتني بوكس. Okay. لا. شوف يسموني عبدو اختصارات. الله يسلم والله. شو كذا الواحد يسويها بصراحة. والله جرالوم. أبوهم. ممكن تعلق بعد، كمل. Easy. جابها والله. انا معطيك ال info وكل شيء، يعني بدي. Okay انا على الطرف، على الطرف. لو. Okay. توقعت اني اطيح. حلو. ايوه وحش. والله العظيم صدف صراحة يعني. لا. حلو، اللي بعده يا وحش. يا رجال easy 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 شوي يعني، مو مرة. بس لا، برجع لك. ما تهون علي انك تسويها لحالك. متأكد انت؟ متاكد. شوف، الاولى خليها لك يعني، عرفت؟ الثانية خليها لك انا بعد. هاي كيف تطلع بسرعة؟ okay، شوف الفخ اللي فوق دائما يطلع بكر، فشطفة الافخاخ كلها تختلف عن اللي فوق، يعني لازم بوريك وزني الحين. تابع معي الدرس الاول. شفت هذا الخط الازرق؟ تلمس علامتها بس. تابع معي، تابع. اولا تسوي كذا. ايوه. بعدين تسوي كذا. اوف اوف. بعدين تسوي كذا. اوف. بعدين تمشي لتحت. يلا روح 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 بسرعة بسرعة. okay. اوه خلصنا العالم الاول. خلصنا damn. يلا نروح العالم الثاني. Get your arrow hit the target good luck. okay وين انا؟ okay اوه كذا يعني. الو ايش سويت انا؟ لازم من يمين شوي، انت ضربت على الجدار. ايوه يوصلك. Damn الفكرة. اوه والله thank you ابل، والله thank you. Okay يا ساتر، شوف الافخاخ. اوه كذا لازم تلزق راسك في الشاشة عشان تشوف. Okay you jump. هذه easy بالنسبة لي. انها لعبتنا، يقولون انها لعبتك انت. يقولون. اوف لو ابل سوى حركة انه اذا مت على طول يرجعك، ما يسوي لك respawn. اي هذا ال respawn على طول تفك ازمة. Okay هذه لا تنط فوق دي، ها؟ لازم okay امشي على خطاي، امشي على خطاي. لازم تدنق، لازم تدنق. ها والله سويت crouch. Okay خلاص بس الشاحنة easy. ووب. Okay jump over mini junction. Okay اتوقع ارقى فوق البيت على اليمين. والله العظيم خرافي والله فكرة. انت لاحظت هذا map، هذا شو اسمه مكان المدينة حقت ذا. والله damn damn damn. انت رحت يمين صح؟ يمين. اي يمين. Okay سيارات بعدين. Okay هذه هلا easy peasy. Throw balls and skip، مو لعبه حقنا skip. هذه ارمها مبكر ثم ادخل ال rift. Okay يا ساتر، لازم ارميها وانط. ها؟ ياو ما يوصلني عندك. ال bombs تنفجر بس ما يوصلني عندك. طيب يا شباب انا عندي مشكلة في هذه انه ما تضبط عندي، تلاحظون كيف؟ بجرب اني احطها يسار الحين المرة الاخيرة، واذا ما ضبطت بسوي level skip لاني طولت فيها مرة. فنرميها يسار. شفت كيف؟ ما ينططني نطه كاملة مع اني حاطه هنا بالضبط ورسبنت هنا. Okay ال new لعبة عاد easy. طيب okay. اوه ثلج، وش الالوان؟ اوه wow يا ساتر، wow يا ساتر، وش ال map؟ والله رهيبة، اقسم بالله مجنون، والله رهيبة. ما توقعت انه بيحط ثلج هنا. Damn والله damn. طيب لازم انط الاخرة. الله okay nice. اتوقع الحين بيخلص. اوه ما مو بيخلص. شفت في mech، وش السالفة؟ اتوقع اتمسك في ذي. اوه oh my God، نفس الحركة اللي سويتها انا؟ نفس الحركة، انت ثلاث شاحنات، الثالثة بعدين تعال هنا. هذا يقول لك ارقص الظاهر. Okay ممنوع الرقص، ما ادري. Dropper يمكن؟ اوه خلصنا العالم الثاني، الحين الثالث. Okay والله العظيم ال map رهيب صراحة، والله جميل جدا. Take your weapon and use the bouncer try to kill the bot. Okay اوه في weapon ثاني هنا. Okay وين ال bot؟ قاعد تشوف bot؟ ناظر نفسك بالمراية. اوه يمين. اوه ريان هنا. زمان. ليش سمعته؟ لو Wow. Okay دخلني على فخاخ. لا تمشي لا تمشي اول ما تطلق عليه. Okay ما Okay رسبني. حلو حلو حلو. يا ساتر حتى ما يمديك ولا دي خلصت بدون ما اموت. هذا ايه يا رجال. اوه خليني checkpoint. هاي checkpoint يا رب. لا والله بقى اي والله العظيم اشتغلت خضرة يا اخي. القم. هلا. القم انا ها. هذه انت اسطورة فيها. القم انا ها. طيب. القم انا ها. ليه ضاع؟ ليه؟ ايه انزلي وين؟ اصبر. و حلو. وحش. وحش. okay. اوه level skip سالفة. طيب احنا اللي نسوي level skip. اي معليش. okay يكسر جدار. حلو حلو حلو. اوه ظهر اكثر من واحدة هي. okay. طيب واحد واحد سويها لو سمحت. يلا روح. اوه damn والله damn ثنتين. العب easy. انا اعطيني فرصة، انت اعطني فرصة اني اسوي. يلا روح. لا نكفتني يا اخي مو الحين. لا اوه اخبارك؟ هلا والله سلام. حركات زي اللخمه اللي لخمت فيها. okay هذه والله حركة تفاح رهيبة. حلوة. لا اصبر على طول اركض. وانا توني ادري ان معي speed. معانا speed قوي. بسم الله. okay هو لازم اعطيها كذا U-turn، يعني حتى لو اجرب هذا وين اروح؟ شوف كيف سرعة معي، سرعة لازم الحق مكان تفاح يعني الظاهر. طيب خلينا نلحق مكان تفاح. والله ضبطت شوية يعني. okay تكفى وصلني. don't jump. ها الله. okay اخيرا يا رجل. just jump on the cube and do nothing. بس يقول نط ولا تسوي شيء. oh my god. يعني مسوي لك كل شيء يقول لك لا تسوي شيء، بس انا ما سويت ولا شيء. سويت ولا شيء صدق يعني. okay بسم الله. ها؟ اوه والله رهيبة. اصبر شوي. هوب. الله. okay اقسم بالله رهيبة. ليش تهوش؟ ما تهوش. في speed ات. ايه لازم ننط من فوقها ولا ايش؟ speed اركض بس دوس. هذه المفروض انك ناط. تقول دوس. روح ونط. طيب نط. okay حلو حلو. وصلت النهاية تصدق؟ وانت تمشي على خطاي ها؟ انا افك لك ذا وانت تمشي. والله شوف يعني الحقيقة والله ال map بطل صراحة. good job. والله ال map اي ما توقعت. okay ووب nice. هلا هذه ايش هنا؟ اوه تذكرني map لاكازا ما ادري ليش. okay هلابي. حلو الله. what ولا شوف الالوان. oh my god. okay هنا وشو؟ oh scan. GG GG. والله رهيب. شوف الابتسامة هنا بس. welcome back sir. damn من اللي طال هذا. shout out يوتيوب في سلوم ال map باسمي وباسم ابل. شكرا ابل، thank you so much for this map. والله ال map رهيب صراحة، رهيب رهيب رهيب. ف GG هذا انستغرام حقه، كود بيسل هنا حاطه لكم. اشغلت ام العالم. يوتيوب ابل، creator code حقه بعد، وهذا الرمز حقه اللي هو اي اللي هو اسم اب. welcome back sir. okay يقول welcome back عشان جيت يعني وخلصت ال map. GG map رهيب رهيب رهيب. تقييمي له من 10، 9 من 10 صراحة. لا تنسون like، اشتراك، كود ال map اللي يبغى يلعبه تحت في ال description. شكرا ريان. اول مرة اجرب map من تصميم واحد اجنبي مصممه لي. ان شاء الله استمتعت بالمقطع ونشوفكم على خير. سلام.